الله وحده والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. نعطي اليوم الانطلاقة الرسمية للمبادرة الملكية السامية مليون محفظة بإقليم سطات. هذه الانطلاقة التي تشرفنا بتفضل السيد عامل صاحب جلالة على إقليم سطات بإعطائها بهذه المدرسة العتيقة، مدرسة بني بسام بجماعة سطات. صورة عن إقليم سطات بالنسبة للتلميذات والتلاميذ. بلغ عدد التلاميذ خلال هذه السنة 140,595 تلميذ وتلميذة، من بينهم 52% من الذكور و48% في الإناث، وهو ما يفيد هذه المناصفة ما بين التلميذات والتلاميذ في إقليم تغلب عليه الجماعات القروية، بحيث أننا نتوفر على 46 جماعة بالإقليم، معظمها بالوسط القروي. بالنسبة للأقسام المشتركة، هذه السنة اعتمدنا المعايير المعتمدة في تحديد عدد التلاميذ بالأقسام المشتركة في 30 تلميذا وبمستويين على الأكثر. بالنسبة للتعليم الأولي، عرف ارتفاعا متميزا في إقليم سطات، بحيث أننا انتقلنا من سنة 2017-2018 من 27 قسما للتعليم الأولي إلى 161 قسم في السنة الدراسية 2018-2019. هذا الرقم الذي نستشرف أن نرفعه إن شاء الله سنة 2019-2020 إلى ما لا يقل عن 250 قسما، وذلك بفضل الجهود المبذولة من طرف قطاع التربية والتكوين، وكذلك تدخل مختلف شركاء المنظومة التربوية. بالنسبة للنسبة التي حققناها خلال السنة، حققنا 54% من نسبة التمدرس بالإقليم في التعليم الأولي، وهي النسبة التي نستشرف هذه السنة أن نرفعها إلى 70% بفضل الجهود المتضافرة لمختلف المتدخلين. مدرسة بن بسام هي من المدارس التي تحتضن أقسام تلاميذ ذوي الإعاقة، بحيث أنها تستقبل 12 تلميذ وتلميذة من التلاميذ ذوي الإعاقة السمعية، بالإضافة إلى 10 تلاميذ من ذوي الإعاقة الذهنية. هي مدرسة تنضاف إلى مدرستين في إقليم سطات، مدرسة بني تشافين ومدرسة الفرح، التي تستقبل التلميذات والتلاميذ من ذوي الإعاقة الذهنية وكذلك من ذوي التوحد. وتحرص المديرية الإقليمية بتنسيق تام مع الأكاديمية الجهوية للتربية والتكوين لجهة الدار البيضاء سطات، وكذلك المصالح المركزية لوزارة التربية الوطنية والتكوين المهني والتعليم العالي والبحث العلمي، على إيلاء التربية الدامجة أهمية خاصة من خلال الحرص على إدماج هؤلاء التلاميذ وتمكينهم من التعلم والتمدرس في إطار الإنصاف وتكافؤ الفرص. إقليم سطات نظرا للخصوصية التي تغلب عليه، وهي الخصوصية القروية، بالنسبة للمبادرة الملكية مليون محفظة التي يتم إنجازها في إطار المبادرة الوطنية للتنمية البشرية، ارتفع عدد التلاميذ المستفيدين من 93,784 خلال السنة الماضية إلى 97,413 خلال السنة الحالية، بزيادة جد مهمة. برنامج تيسير استفاد منه إقليم سطات للسنة الأولى خلال السنة الدراسية الماضية، بحيث بلغت عدد الأسر المستفيدة 38,075. هذا العدد الذي نستشرف أن نرفعه في 2019-2020 إلى 38,455، أي بزيادة تقريبا حوالي 400 أسرة إضافية خلال هذه السنة الدراسية. عدد المستفيدين من التلاميذ انتقل من 59,843 إلى 60,441 انتقالا من السنة الماضية إلى السنة الدراسية الحالية. الداخليات نسعى كل سنة على توسيع العرض في جانب الداخليات من أجل الحد من ظاهرة الهدر المدرسي وتشجيع التمدرس في صفوف التلميذات والتلاميذ وفي صفوف الفتيات على الخصوص. هذه السنة عززنا داخليات الإقليم بداخلية إضافية في جماعة مريزيك من خلال إحداث ثانوية جديدة، هي ثانوية مريزيك الإعدادية، التي تم تعزيزها بجناح داخلي سيستقبل ما يزيد عن 50
250 تلميذ وتلميذة في مرحلة أولية قابلة للارتفاع والتطوير خلال السنوات الدراسية المقبلة. دور الطالب والطالبة تحظى بأهمية خاصة كذلك في الإقليم بتعاون بين مختلف المتدخلين، بحيث أنه ارتفع عدد دور الطالب والطالبة من 16 دار طالب وطالبة خلال السنة الدراسية الماضية إلى 18 دار طالب وطالبة خلال السنة الدراسية الحالية. المطاعم المدرسية عرفت تطورا جد مهم خلال السنة الدراسية الحالية من حيث عدد المستفيدين من جهة، وكذلك من حيث المنح المخصصة للإطعام المدرسي، والتي عرفت تطورا في النسبة المالية المخصصة للتلميذات والتلاميذ. النقل المدرسي بلغنا 135 حافلة للنقل المدرسي بمساهمة وزارة التربية الوطنية والتكوين المهني والتعليم العالي والبحث العلمي، وكذلك المجلس الإقليمي والمبادرة الوطنية للتنمية البشرية. وكنا خلال هذا الصباح على موعد تسلم حافلات جديدة. إذن بلغت عدد الحافلات التي ساهم بها المتدخلون 128 حافلة. هذا الرقم الذي سيكون قابل للتطوير، ونستشرف هذه السنة أن نصل إلى عدد لا يقل عن 150 حافلة في أسطول النقل المدرسي بالمديرية الإقليمية سطات. إذن هذه البرامج المتعلقة بالدعم الاجتماعي من شأنها أن تشجع التمدرس في مختلف الجامعات، خصوصا الجامعات القروية بالإقليم، وأن تتصدى لظاهرة الهدر المدرسي، وأن تشجع الفتيات على ولوج المؤسسات التعليمية. ونحن نسجل أرقام متميزة من حيث التمدرس في هذا الإقليم الذي يتميز بالانخراط القوي لمختلف المتدخلين، وبقوة رأس ماله البشري وقوة أطره الإدارية والتربوية، وكذلك مختلف شركاء المنظومة التربوية الذين يساهمون في هذا الورش التنموي المتميز. هي فرصة لكي نتقدم بالشكر الجزيل لجميع الأطر الإدارية والتربوية، وكذلك للسلطة الإقليمية وللسلطات المحلية والمصالح الأمنية والجماعات الترابية والجمعيات، جمعيات آباء وأمهات أولياء تلميذات وتلاميذ وفعاليات المجتمع المدني، وكذلك المنابر الإعلامية على مواكبتهم المتميزة لمختلف أنشطة المنظومة التربوية. السلام عليكم ورحمة الله. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم ومواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساوش ديروا جيم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد ديالنا.